صوص الهولنديز من بيض العصافير، وأكيد بنكهة عربية. ومن 16 بيضة بناخد الصفار بس، وهذا البيض بسموه بيض السمن أو السمان، نوع من أنواع الطيور الصغيرة. 40 ملي لتر من الخل الأبيض و100 ملي لتر مي. نضيف عليهم شوية كزبرة خضراء، وبنضيف عليهم شوي من الزعتر الفرنسي وعصرة ليمون. نضيف عليهم شوية كمون. نغليهم لتتبخر كمية كبيرة من المي وناخد فقط الخلاصة من السائل. الكمون يلي حطيناه هلأ واللي راح نحطه بآخر الفيديو هو اللي راح يعطينا النكهة العربية. وهلأ بناخد هاي الخلاصة من الخليط وبنصفيها. وهلأ بنترك هذا الشي على جنب. 200 جرام من الزبدة خالية من اللاكتوز. تكون الزبدة أخذت هذا اللون الذهبي، بكون صار فينا نصفيها. وهلأ بنحضر حمام مائي لحتى نخفق عليه صفار البيض. بنحرك صفار البيض بهي الطريقة، رشة ملح، بنحركهم مظبوط، شوي من سائل الخلية اللي نحن محضرينه. بكون صار جاهز الصوص انه نحطه على الحمام المائي. المي لازم تكون بهذا الشكل، ما عم تغلي كتير. وبس نوصل لهذا القوام بصير فينا نضيف الزبدة اللي اخذ حرارة الغرفة. وهيك بنكون وصلنا للقوام اللي نحن بدنا اياه. هلا صار لازم نضيف شوي من الكمون. عم نخفقهم منيح، وهيك بتعرفوا اذا الهولنديز قوامه كتير منيح.